السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا مزيانين ومرحبا بكم على قناتكم طنين كارز لبيع السيارات المستعمله. وكنشد الدعوة ديالي للجميع اللي باغي يبيع الطوموبيل ديالو او يشري طوموبيل او اي استشاره، مرحبا بالجميع. نحن راه الاشارة حيت ما كيكفانا الصراحة الوقت باش نبارطاجيو معكم السيارات كاملين اللي عندنا. وكما كتلاحظوا السيارة اللي معنا اليوم عشاق الحديد العالي، تويوتا RAV 4. بالنسبة لهاد الطوموبيل راه فيها matricule ديال تطوان، موديل 2017، ضربه 60,000 كيلومتر. كما كتلاحظوا boîte vitesses automatique. بالنسبة للثمن ديالها كتبقى ب 24 مليون، فيها شوية د المفاهمه. وكنجدد الدعوة ديالي، اي واحد يبغى يعرف الطوموبيلات اللي عندنا يتواصل معنا اما على القناة او الواتساب او الفيسبوك. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم.